انا ما عرفتش نترجمها بالعربيه، paramédical. على اي، حيت كلشي يقول paramédical، paramédical، paramédical. والسيد كان لاباس عليه، تيخدموا عنده بنات، تيخدموا عنده ولاد، عنده بزاف ديال العمال. واحد البنت دخلها، اي تقدمت ليه واحد النهار وطلبت منه واحد الطلب بانها بغات تخدم، وقالت بانها على علم بانها تتعرف هذه الحرفة وفايت خدمات فيها وخدمات ودارت وفعلت وتركت، عطاتو ال CV ديالها وشافها وقبلها في الخدمه، وبقات تخدم عنده. هذيك البنت كانت انيقه وتتجي ديما مقاده راسها، وديما كما تنقول دايرة مكياج على وجهها، وكانت شوية فاتنة تجبد، وكانت تخدم وكانت active، كانت نشيطه في الخدمة ديالها. ولكن من خلال الهضرة ديالها مع هذا المعلم ديالها، هذا مول paramédical اللي نسميوه الحاج، لانه كان راجل كبير في العمر، كبير وعنده ولاد كبار وعنده واحد ولده مجوج، باش تعرفوا العمر ديالو بانه كان ما فوق 60، 61، 62، 64 عام عنده. من خلال واحد الحديث هضرت معها واحد المره، قالت لي: انا راه ماشي بنت، انا مطلقه. هنا الشيطان حضر الى عين المكان خلال هذا الحديث، وشوش الحاج في راسه، وسوس له الشيطان. ما انه الشيطان ماشي غندخلو انا في هذه الجريمة كانه طرف، لانه حنا تنقولوا الشيطان كان ماشي كطرف وننسبوا الواقعة اللي غتوقع في هذه الجريمة نسبوها للشيطان، لا، ولكن في سياق الحديث نقولوا الشيطان وسوس ليه، وسوس ليه. ولكن هو واحد الراجل هو متقي الله، فيه واحد البلية بحالو بحال الناس كيما يقولوا، فيه واحد البلية بعض المرات يتلاقوا مع صحابو شي جلسه مخبيه، تيشرب شوية شي كويسات فيه، ولكن راجل دخل سوق راسو من الموبقات الاخرى. ما كانتش عنده شي وحده، شي خليله او شي حاجة ولا شي حاجه. ولكن من جات هذه البنت واللي هي عطاها واحد العمل قريب ليه في المكتب ديالو، وقالت لي على حياتها وقالت لي بانها مطلقه، وشاف ديك البنت كيفاش دايرة في اللبس ديالها، في الاناقة ديالها، في الذات ديالها، انجذب ليها شوية وبقات تتقرب ليها شويه، وهي تلقات راسها وسهلت راسها ليه، سهلت راسها ليه. ولما حسات به بانه تيتقرب ليها زاد تقربت ليه هي اكثر، وربطوا واحد العلاقة بيناتهم، ولا تيبغيها، ولكن ما قدرش نقول لها انت تبغيه، لان ماشي في العمر ديالها، ماشي في كذا وماشي في كذا. وبقى الحاج هنا تيميك عليها في الخدمه، انا ما جاتش هاي، تيخلصها شويه، تيزيدها شي حاجه. الا عطى البنات الاخرين كيما غنقولوا مثلا 2000 درهم تعطيها 2500. ولات هي الشوار في الخدمه، ولات هي اللي مكلفه، هي اللي تتعرف، واخا ان دوك البنات بقات يشوفوها شوية ماشي هذيك، وبقات تدور شي هضره بان الحاج كاين شي حاجة تما، لانها جات مأخره ولات هي اللي كما تنقول superviseur، هي تتعرف كل شيء. هنا كما قلنا ولات الخليله ديالو، ولا تيبغيها الحاج، الحاج ولا تيبغيها. وهنا ولا تيخمم في غيديها وفي غيجلس هو وياها. بداو المواعيد ديالهم او نقول les rendez-vous ديالهم تيديرهم بعاد، خارج المدينة اللي هو فيها، تيمشي لمدينة اخرى، تيجلس معاها، تيقصر معاها، تيضحك معاها، تيهضر معاها. شو شو دبر على واحد المحل بقاو تيمشيو ليه هو وياها. هنا مشاو بعيد بجوج، مشاو بعيد، دار منها خليله، ولادو كبار في الدار وبناتو كبار، ولكن كان هو تيحاول يخدم بسريه كبيرة معاها. ولكن هي لما الحاج كما نقول تشد في يديها، دازت معاه جهة اخرى ديال الفلوس. واش هنا تنقولوا واش هذا مخطط ديالها هي؟ هذا شي مخطط كان جاية به، كان جاي يعني قاصده الحاج، قاصده كما تيقولوا اللي كانوا خدامين معاها. انا من النهار الاول جات السيدة مقاده ومصوبه وكذا، تجي كي العروسة ومقاده وطر قدام الحاج وضبط تطيحات، وغنقولوا دازت ليه الفلوس. الحاج بقى تعطيها الفلوس، ولكن تطلب ليه بزاف. بغيتو بغيتو بغيت بغيت تتغوت معاه، تتشد معاه، وانت كذا ما عطيتيني شيء وقلتي لي وكذبتي عليا وطاطا، والحاج غير يعطيها باش يطفي لك العافيه، ولا تدير ليه ابتزاز، دابا نقول ابتزاز، ولا تدير ليه ما انا ما غادا شيء، انا مريضه، لا ما غنمشيش، لا ما غنجيش، لا ما هذا، لا ما هذا، ولا هو باش الا بغينا نقول يلبي الرغبة ديالو، ولا خصو الفلوس يعطيها لديك السيدة هذيك، ولا دير ليه chantage، بحال chantage، بغيتيني زيدني الفلوس، بغيتيني زيدني الفلوس. دازت الايام والحاج بدا تيتفضح معاها تما، بدات الريحة تتعطي كما تنقولوا، ودوك العاملات والخدامات اللي تما بقاو تيحسوا كاين شي حاجة بينه وبين الحاج. الحاج خاف القضية تمشي لولادو. البرهوشه كما تيقولوا عيقات وبسلات، والحاج بدا تيخمم باش غادي يتفارق معاها، بدا تيخمم باش غيصيفطها في حالتها، بدا تيدخل معاها حسابات، شحال بعتي هادي، شحال ما بعتيش هادي، هادي فين درتيها، هادي فين بقى تيدير لها الملاحظات، اي تيوجد الملاحظات باش يسمعوها العمال اللي تما، باش تخرجها يجي الطرد عادي، الا طردها يجي الطرد عادي، ما بقى شي تيخرج معاها، حبس عليها هذيك الخرجات باش يخرج معاها او يمشي معاها او هادي ولا هادي، وبقى تيزيرها في الخدمة ولا تعتبرها بحال الاخرين. السيدة حسات بداك الشيء، حسات وحسات به مزيان. ولا الحج الى شي مرة في الشهر ولا شهرين عاد تاكل لي مخو وتيخرج معاها وتيمشي معاها، تيقصر معاها، وكل مرة تيقول صافي خصنا نوقفوا هذا الشيء، خصنا نطيحوا في شي حاجة، راه نطيحوا في هذه، راه نطيحوا في هذه. الحاج بدا تيتهرب منها وتيقولها لها. ولكن شكون اللي وصلنا حنا هاد الهضرة هذه بانه بقى تيمشي معاها وبغى يسلت عليها وكذا وكذا؟ واحد السيدة صاحبتها كانت تتعاود لها كل شيء. الحاج واحد الوقت صافي وصلت لي هنا، تلقاها من الخدمة، الله يعاونك، صافي خرجها من الخدمة، سيدي بعدي مني، قطع معها هذاك الشيء كله وخرجها من الخدمة ديالها، قال لها الله يهنيك، الا بغيتي شي حاجة عيطي لي في التليفون نجي نعطيها لك. قال لها وقفي، وقفي من الخدمة، راه الريحة دايرة هنا والهضره ولات بزاف، صافي غير وقفي، الفلوس انا نعطيها لك من بعد، صافي الله يهنيك. ولا تيتلاقى معاها في الشارع مرة مرة، تيمد داك الشيء من الطوموبيل هاكي، عاوتاني دوز شي وقت تعيط عليه مرة 15 يوم في الشهر، راه باغية واحد 1000 درهم واقفة عليها لابد، راه باغيها، ودي ليه التليفون 4 5 المرات، ارى ارى ارى، تيمشي عندها تيتلاقى معاها كيشوف، ما بقيتش تصدعيني، تيطبي الفلوس بزاف وكذا وكذا، شد يلاه عطيني شي ارتساع. شو مابقاش يجاوبها في التليفون، مابقاش يجاوبها، تتعيط عليه ما تيجاوبهاش في التليفون. واحد النهار تصيفط لي واحد الفيديو، فيديو فيه الحاج هو وياها في صور خلاعة، فيديو تيبين الحاج هو وياها في واحد البيت ما لابسين شيء، عزكم الله، وما تيمارسوا ما يمارس. الحاج شاف ذاك الفيديو وصيفطاتو ليه، تخلع لما شافو، تخلع، مشى تيجري عندها، عيط لها فيك انت، انا بغيتك دابا، اش هادشي؟ قالت لها تنضحك معاك، هذاك مسجله وتنضحك معاك، غير تنضحك معاك، مالك؟ هذا سجلته شحال هادي، كنت سجلته انا وياك، اش هادشي درتي ليا، ما هادشي درتي ليا، ما كذا كذا، دير لي كنت صيفطتي لي هاد الفيديو، كون شافوا ولادي، كون انا صورتيني، انا صورتيني عليا بلا حوايج وانت معايا، وانت انا تنضحك معاك، انا ما قلت لك والو، انا بغيت نحيدو انا كاع، بحيد لي، بحيد هادشي هذا، حيديه، انا غنحيدو، مالك انت؟ ها هو تحيد، يلاه ها هو تحيد، وانت بيكتي عليا، وانت درتي ليا، وانت فعلتي ليا، وانا درتي بيا اللي بغيتي، وخرجتيني من الخدمة ما درتك والو، وجريتي عليا ودرتي ليا، وقد تحتج عليه. الحاج خاف، قال هاد الفيديو دابا حيداتو قدامي، ولكن ما تكونش هو مسجلاه في شي بلاصة اخرى مخبياه، هذا chantage، هذا chantage. حسبي الحاج حساسو في خطر، ولا كل ساعة تيشوف التليفون ديالو تيقلب وصيفطاتو عاوتاني من جديد، ولا تتعيط عليه تيمشي عاوتاني يعاود معاها، عاوتاني بدات تعطيها الفلوس. مشكلة وقعت للحاج، حسب راسو انه في خطر معاها، ولا بعض المرات تيجربها تيميك عليها، لما تيميك عليها ما تيعيطش عليها ما والو، ما تعطيها فلوس تتبقى تهدو، انت والله ما راجل، والله كذا كذا، والله هذه ما هذه، شوف دابا نوريك انا اش تنسوى، انت راك باقي ما عارفني شيء. تيجي عندها، شنو مالك عاوتاني، مالك هادشي، شنو تهديني، وخصك تجي عندي، وخصك تجي، وخصك تعطيني، وخصك كذا، وخصك كذا، وخصك كذا، وانت خرجتي لي على حياتي، وانا كان غيتزوجني واحد خينا في ذاك الوقت خدام عندك، وعرفني بانني انا معاك، وعرفني. هذا راسو شاف راسو انه في خطر، وبان هاد خيتي هاد غتخرج عليه، تخرج على ولادو، غتخرج على حياته. وشاك بان داك الفيديو راه عندها، وراه غادا تهدو به مرة اخرى، او غتصيفطو لشي جهه، ولا خايف الحاج. جا واحد راس العام، ليلة راس العام، الحاج قال لمرتو: راه شي صحابي عارضين عليا، غادي نمشي نقصر معاهم دابا في راس العام، وراك عرفتيني في راس العام شويه، العام كامل ما تندير والو، في راس العام غادي نشربوا معاهم شي كويسات ورجع في حالاتي. اتصل بهذيك خيتي وقال لها: شوفي، دابا راس العام، الليلة راس العام انا بغيت ندوزها غير انا وياك. قالت لي: واخا. قال لها: اش غنديروا دابا؟ حنا تعرفين المدينه، كلشي تعرفونا وهذا وكذا. دابا غادي تمشي للشمال وتشوفي شي دار تكون، راكي تعرفي تما الديور ديال الكرا على جنب البحر، ودوك الديور مفرشين وبيوت مفروشه ولا كذا. شوفي لنا شي وحده تكون فيها مقرا، شي دار مقرا، نكريوها ونديرو المسائل ديالنا ونجلسو انا وياك ونرجعوا لايامنا كما كنا. وتعرفي هذه الخلافات اللي وقعت بيناتنا ما عجبتني شيء الصراحة وكذا وكذا وكذا. قالت ليه: واخا. عطاها الفلوس، قال لها: هاك الفلوس، ها باش تكري وها باش تقداي وها باش تجيبي لنا شريبه كما تيقولوا، تقول هذا ويسكي، وها باش تجيبي هذا، باش تجيبي هذا، تجيبي كلشي. سيري عافاك كري وصوبي داك الشيء، عاد علميني، خليني انا مشغول في الشغل ديالي دابا. امشات السيدة كما قال لها قبل راس العام بواحد النهار، ومشات للشمال، ومشات دوك الناس اللي عندهم بيوت مفروشه، وكرات وتقدات ودات داكشي في الثلاجة وبقات تتسناه باش يجي عندها. نحبسو هنا، نوقفو هنا، بقاو معايا هنا. هذيك الدار اللي كرات فيها من بعد راس العام، تصنتوا ليا، من بعد راس العام، النهار الثاني ديال راس العام والنهار الثالث ديال راس العام، هما كراوها على يوم 24، 24 ساعه، اي الليلة راس العام. ولكن النهار الثاني، من كمل النهار الثاني ما رداتش هي الساروت المول اللي كان اليوم. النهار الثالث ما ردات الساروت اللي كان اليوم. ذاك اللي كان اليوم جاي يشوف شنو واقع، لان السيدة اللي كرات قالت لها: ودي انايا راه غنكريو غير ليلة ديال راس العام، نجيبو لك الساروت. النهار الثاني ما جابوش. النهار الثالث مشي يشوفوا باش غيزيدوا ولا ما يزيدوا شيء. دق في الدار، ما جابو حتى شي واحد. بقات يدق في الدار، ما جابو حتى شي واحد. يطل من هنا، يطل من هنا، ما كاين حتى شي واحد. هنا قال: هادو اللي كانوا كارين راه مشاو داو الساروت وداو معاهم الساروت. ولكن هو واخد لها la carte nationale ديالها، هذاك السيد واخد لها la carte nationale ديالها مقابل كري ليها. كرا لها فعلا وعطاها الساروت، خدا la carte nationale ديالها. عندهم كتب حتى تكملي واجي خذي la carte nationale ديالك، عندكم ليلة واحده. قالت لي: غيجي السيد ديالي وهذا الراجل ديالي غيوصل عليا. قال لها: صافي، ما كاين باس. ولكن من بعد يومين، النهار الاول، النهار الثاني والنهار الثالث ما جاوش. مشى تيقلب في دارو، تيشوف تيشوف تيشوف، عنده المفاتيح خاصة به ديال الدار. مشى جاب المفاتيح وحل حل، تلقى السيدة ميته، ما مضروبه، ما فيها دم، ما والو، ميته. تلقى الطابله اللي محطوطة فوقها الماكله، فوقها الشراب، فوقها كيسان محطوطين، السيدة ميته بوحدها في الدار. علم البوليس، جاو الوسط لعين المكان، السيدة مجبده ميته. داروا المعاينة ديالهم، شافوا la carte ديالها، عرفوا المدينة ديال هذيك اللي جات منها. سولوا السيد، بحثوا معاه، قال لها: ودي هذه السيدة جات كرات عندي، قالت لي انا راه نكري وراجلي كلفني باش نكري، راجلي كلفني باش نكري وراه غيتبعني، غندوزو غير راس العام، وراه خلصني مسبقا. وانا جيت النهار الثاني دقيت، قلت ربما خارجين غير المدينه، ونهار الثالث اكدت بانه هاد الناس ما كاينين شيء، وحليت السوارت ديالي انا خاص، والراجل بقى عند البوليس من اجل البحث. ان حليتي مرا بوحدها، ما كان شي trace ديال شي واحد اخر معاها. البوليس قلبوا، تيقلبوا الكيسان، تيقلبوا في الارض، تيقلبوا هنا وهنا، تيقلبوا واش كاين شي بصمة ديال شي طرف اخر ولا ديال شي واحد اخر كان معاها، ما لقاو شيء. ربما من خلال المعاينة ديال ديك الطابله تبان بانه كانوا جوج رجال، جوج ناس، هي وشي واحد، ولكن ما كاينش شي بصمه، اي شي بصمة اللي غتقول شكون هو الثاني اللي كان تما، او شي اثار ديال شي واحد اللي يقدروا يبحثوا يوصلوا ليه، ما كاين شيء. هزوا السيدة المستودع الاموات. في مستودع الاموات. الطبيب الشرعي تيقول لما شرحوها، تيقول هاد السيدة ميته واكله وشاربه شراب، وهاد السيدة طايح عليها السكر الحد ديالو، ما بقاش عندها السكر، السكر طايح في الدم ديالها، ما كاين السكر، السكر طايح لواحد الحد غريب. قالوا للطبيب باش يمكن هذا السكر يكون انه طايح عليها السكر هاد السيدة هذه في الدم ديالها ما كاين السكر؟ قال لهم واخده الانسولين، واخده الانسولين، واخدها بقوه، واخده بزاف ديال الانسولين. مناش هاد الانسولين واخداه؟ واش واخده برد الانسولين والسكر طاح ليها نيت هي هو سبب الموت ديالها وبقى طايح؟ هنا البحث اتجه العائلة ديالها حسب la carte nationale ديالها، البطاقة الوطنية ديالها. البوليس علموا الدار ديالهم خلال البطاقة الوطنيه، شعروا العائلة ديالها، طلبوا باش يحضروا يجوا عندهم المركز ديالهم. جاو العائلة ديالها، جاو امها وجاو باها وجات اختها، سولوها عليها. تيقولوا بان بنتنا تتعيش معانا في الدار، وبنتنا خدامه في واحد paramédical، ودابا راه وقفات من ال paramédical تتقلب على خدمه، وبنتنا قالت لنا حنا غادا مع واحد صاحبتي غندوز معها راس العام. هذه المعلومات اللي عندنا. من الناحية الصحية ديالها، بنتنا عمره ما كان فيها السكر، ما عمره كان فيها السكر، لان البنت ما مضروبة ما مقجوجه، ما فيهاش شي اثار ديال العنف، ولكن الطبيب تيقول السكر طيح واحد الطيحه كبيره. البوليس بقاو تيقلبوا لما مع عائلتهم، قالوا مشات عند شي صاحبتها تقصر معاها كما قالت لهم. سولوا العائلة واش عندها شي واحد تمشي معاه وتجي معاه، عنده معاه شي علاقه؟ قالوا لهم لا، البنت ربما كانت تستر راسها، ما تقولش لعائلتها شنو تدير. ربما البنت عائلتهم تتقول عمرها ما تزوجات، البنت كتقول داك السيد بانها مطلقه، والعائلة تقول لك لا، عمرها ما تزوجات، بنتنا عمرها ما كانت مزوجه، والاخرى كانت تقول لها مطلقه. علاش تتقول مطلقه؟ ربما كانت قالت مطلقه هذاك الحاج باش تسهل ليه الطريق يدوز ليها، انا مطلقه، باش يقول هذه ماشي بكر، هذه مطلقه، يقرب لها. ولكن ضرب تعرفوها ما مزوجاش، عمرها ما تزوجات، ما مريضاش بالسكر، مشات عند صاحبتها. التليفون ديالها ما كاينش، التليفون ديالها ما كاينش، التليفون غنقول معاهم كتصل لقاو عندها ما عندهاش التليفون ديالها. العفو، عندها ال sac ديالها كاين محطوط، ولكن ال sac ديالها ما فيش التليفون ديالها. ال sac ديالها باقي فيها شي فلوس ديالها، باقي فيها شي ماكياج ديالها، حويجات باقيين تما، ولكن التليفون ديالها ما كاينش اللي غيساعدهم باش يدوزوا ليها. هنا بداو تيسولوا عائلتها شكون هما الناس اللي قراب ليها، واش تعرفوا شي صاحبتها مشات عندها؟ واش تعرفوا شي صاحبتها تكون معها؟ واش تعرفوا هذه، تعرفوا هذه؟ قال لهم ايه، عندها واحد صاحبتها تمشي معها، صاحبتها كاينه وموجودة وتعرفوا دار تمشي معها، وحنا ما عرفناش واش مشات عندها هي ولا عند غيرها. مشاو عند ديك صاحبتها اللي هي صاحبتها ديما تتكون معها. هاد صاحبتها عندها واحد الدار ديالها، وهاد صاحبتها فعلا مطلقه وعندها وليد ديالها، مطلقه وهي مراة مومس، مراة تدبر راسها كما تيقولوا، ما عندها خدمه، تضرب ضريبات كما تنقولوا عزكم الله هنا وهنا. هذيك السيدة جابوها استدعوها البوليس، قالت لهم اودي انا هي ما خداماش، وهذيك صاحبتي الله يرحمها كنت نعرفها خدامه في واحد paramédical، ومن بعد خرجت من الخدمه، ولكن قبل ما تخدم كانت انا بحالك بحالها تخرج تدبر راسها. ولكن قالوا لها هذيك كيفاش تدبر راسها؟ هي تقول كانت مطلقه، تقول هي عمرها ما تزوجت، ولكن هي خرجت ليها واخا هي كانت غا بنت، بقات تدور على راسها وتصاحبت معايا، بقينا تنخرجوا بجوج صافي، حتى قالت لي واحد المرة راني دبرت على واحد paramédical، ومن بعد قالت لي انا تصاحبت مع مول paramédical ولات عندي معها علاقه، ومن بعد قالت لي يا ودي راني تخاصمت انا وياه وراه بغى يسوسني ولا تصاحبت مع واحدة اخرى صاحب معاها. قالت له راني هددته، صيفط لي واحد الفيديو كنت انا وياه تصورته مع بيا، راه صيفطو ليه، هادشي كلشي قالتو ليا. وهذاك الفيديو صيفطاتو لك انتيا؟ قالت لهم لا، انا شفتو داك الفيديو، شفت هذاك مول paramédical معاها وراتو ليا، ما صيفطاتوش. لا، ولكن عندها واحد ال portable مخليه عندي، قالت لي ال portable ما تخرجيش، خليه عندك، حيت عندها شي حوايج ديالها عندي باقي عندي هنايا. قال لها نشوفوا ال portable. ال portable ديالها جبداتو، صاوب فيه الفيديو ديالها هي والحاج، ديك الحالة اللي قلت لكم عليها. الحاج مشاو ليه وعيطوا ليه، سولوه على البنت، قال ما كانت خدامه معايا ولقيت فيها شي تخربيق وهذا وتتزيد السلعة وصيفتها في حالتها. كنتي خليل ديالها؟ كنتي خليل ديالها، كانت هاد البنت تصاحبتي معاها؟ قال لهم لا، ما تصاحبتش معاها. واحد الصباع عندي يمكن بغيت نبدلو، شتو ولا تيضرني بزاف، كل مرة تندير ليه هكا. قال لي واش كنتي تصاحب معاها؟ قال لهم لا. هذا ال portable ديالك؟ قال لهم ها هو. جبدوا ال portable تيقلبوه، ما لقاوش شي نمره ديالها في ال portable ديالو، ما لقاوش شي نمره معيط عليها، كانهم عندهم حتى شي علاقه. ولكن ال portable ديالها هي، قالوا لي هات صورتك، انت شوف اش تدير، شوف شوف اش تدير هكا، يلا اش تقول؟ قلت لهم كانت معايا وتخاصمت انا وياها وجريت عليها. في كنتي نهار راس العام؟ ما كنت فين، كنت في داري وخرجت شوية في الليل ورجعت لداري. ارا نشوفو دارك. مشاو صيفطوا لمرتو، جابوها. جابوها، المراة تقول انا راجلي قال لي ودي راني معروض عند شي ناس وغندوز معاهم لينا راس العام، وما رجع شيء، وما رجع حتى شي وقت الصباح، عاد رجع مع ديك 9 ولا 10، ومشى مع 6 العشيه مشى. وجاو مع مراتو، ما لقى ما يقول. مرات تبع مرات كاش تقول. رجعوا لديك السيدة صاحبتها، واش ما هضرتكش هاد البنت؟ ما قالتلكش على شي سفر غتمشي ولا كذا؟ قالت لهم قالت لي انا راك غندوز معاك راس العام، ولكن ما يمكنش، الحاج راه بغاني ندوز معاه راس العام، وراه عطاني باش نكري في الشمال، وقال لي ندوزو غير انا وياك. مولفه تدوز مع صاحبتها راس العام، ديك النهار قالت لها ما يمكنش، راه رجع ليا وراه عطاني فلوس وغنمشي نكري في الشمال. هنا الحال سكت وما عنده ما يقول. مرته قالت ما كانت شيء، هو قال لي غنمشي عند صحابي، كذب على البوس، قال لا انا مشيت ورجعت لداري. السيدة قالت لي انا غنمشي مع الحاج، نمشي مع الشمال. البوليس قالوا لي اش قلت يا الحاج؟ قال لي لا مشيتش معها انايا. البوليس عمقوا البحث، رجعوا للكاميرا ديال l'autoroute وبالسياره ديالو. اللهم لك الحمد على العلم كيفاش ولا اليوم. رجعوا للكاميرا ديال l'autoroute من جميع المخارج ديال المدينه، وبداوها من 6 ديال العشية، تلقاو با الحاج طوموبيلتو خارجه من l'autoroute دايزه غادا الشطه، تيشوفوها غادا دايزه، تيشوفوها غادا شطه طريق الشمال، دايزه على مولاي بوسلهام، غادا دايزه على القصر الكبير، غادا في اتجاه مدينة تطوان. يا قال اش غتقول في هذه القضية هذه؟ الحاج بلقى ما يقول، ما لقى حتى شي ما يقول والو، ما كاين حتى شي كلمة يقولها. اش قلتي يا الحاج؟ فين كنتي غادي؟ فين مشيتي؟ فين مشيتي؟ الحاج حصل سكت اعترف، قال لي وانا دابا اللي عطى الله عطاه، ما كاينش نبقاو نجبدو في هذا الشيء هذا. هاد السيدة هادي نهار جات عندي ال paramédical، يمكن الشيطان جا عندي ال paramédical، بقات تدور بيا من النهار الاول، من النهار الاول لابسه وتدير المكياج وتتصاوب وهي زوينة، تلبس حوايج اللي فيهم فتنة، وانا ما شعرت شيء، وانا ما شعرت شيء، وهاد البنت جراتني. يمكن بصح هي جات قاصده، puisque هي كانت موميس، كانت غير كيما تيقولوا تضرب في الزنقة، تضرب ضريبات، يمكن جات قاصده ديك الحاجة، جات قاصده. عندها CV في paramédical، خدمات بعد يمكن جهة هنا وهنا، ولكن جات قاصده الحاج، لانها كما تيقولوا في البحث يديروا البوس حتى البنات اللي دار بها تيقولوا كانت تجي دايرة هكا مشيط ولا كرات وكذا وتتلبس واحد الحوايج ناقصين وتتلبس هذا وتتقرب الحاج، ولات هي مقابله وهي يمكن مكلفة ولات مسؤولة وهي ولات كذا وولات كذا في الخرجه يا الحاج. اذا هي جات مقصوده ليه، جات مقصوده ليه. الحاج مشاو معاه للدار وتيقلبوا، تيلقاو portable اخر عند الحاج، portable ثاني عند الحاج. هي كانت دايرة deux portables، واحد صورته به فيديو خباتو عند صاحبتها وبقات بواحد اخر تتهضر معاه به. ابا الحاج كيدير التليفون اللي كان تيهضر بها هي وياها مخبيه، وعنده تليفون اخر. كان ديك الساعة راك تعرفوا كيفاش كانوا les cartes موجودين، اللي بغى يدير يدير. دابا الحمد لله ما بقاوش l'abonnement، ما بقاش تدار كما كان عشوائية في الشارع العام، خذ ورقة ديال la carte شي la carte. دابا راه كاين un contrat، وكاين كل واحد ولا اللي عنده portable ديالو راه عنده la carte فيه، راه مسؤول على داكشي اللي فيه. الحمد لله مابقاش داكشي ديال دوك les cartes clandestines اللي كانوا تيتباعوا غير في الزنقة واللي اما الوقت ديال هذه الجريمة ديال الحاج كانوا تيدبروا على les cartes من هنا ومن هنا و les portables من هنا ومن هنا. الحاج كان دير جوج بورطابلات، واحد اللي فيه اتصالات ولقاو فيه واحد العدد ديال الاتصالات معها هي تهضر معها، ولقاو فيه اتصالات ديال النهار اللي ما قبل الحادث وفي الصباح ديال الحادث وفي العشية ديال الحادث، واش وصلتي، واش درتي، واش فعلتي. وهي دايرة deux portables، portable صوراتو به خباتو، و portable بقات معاه بالهضره هي وياه به. هذاك اللي صوراتو به جابتو ديك المهمه، صوراتو. هي كانت موجده الحاج باش جات عنده، موجده الحاج باش جاية هي والشيطان ديالها باش يلعبوا معاه وتدوروا عندها وتجبدوا، وجبدات ونجحات وبدات تاكل فيه في الفلوس وداك الشيء وهذا. الحاج غرق وتغرق وحل وشاف التهديد ولا من طرفها، وهي صغر منه، وما لقى ما يدير، ما لقى ما يخطط. هو يدير لك الخطة ديال ديك الليلة اللي قال لها غنمشيو لتما. انا نعاود لكم كيفاش وقع في ديك الليله. مشى با الحاج، مشى معاها، هو الرجل ديال ال paramédical، راه تيفهم في داك الشيء ديال العقاقير والطب ولوازم الطب تابعات وداك الشيء. دا معاه واحد مخدر، داه معاه، داروا ليها، هما مقصرين، داروا ليها في الشراب، شربات طاحت. هو يجبد الانسولين، واحد la dose كبيرة ديال الانسولين، وبقات يدق لها الانسولين في العرق ديالها الانسولين. اي معنى هذه ان السيدة ماتت، طاح لها السكر. ولكن العائلة تقول عمرها ما كان فيها السكر، وما كاينش في دارهم شي حاجة تثبت. البحث ديال الشرطة بان عندها السكر، غيلقاو دواء، غيلقاو ordonnance، غيلقاو حتى واحد ما عرف فيها السكر. ولكن ذاك الدكتور الشرعي كان طبيب مجهد، c'était un professeur كما تيقولوا، اللي استطاع يعرف بان السكر طايح واحد الطيحه كبيرة وكثر من القانون. هو دار الانسولين، والانسولين الله يحفظ اللي ما فيهش السكر، ماشي غنوريو اش غيديروا. راه تيدير كارثه. ولما دار لها واحد des doses، des doses دار لها، ماشي وحده ماشي جوج، ماتت البنت. اش غنقولوا في هذه القضية هذه؟ اش غنقولوا؟ كاينين بعض البنات، هذيك الله يرحمها، ولكن كاين بعض البنات اللي في الاعمال ديالهم تيبقاو يدوروا بالرؤساء ديالهم. بنت في شركة وهي تدور بمول الشركه، بنت في كتابه وهي تدور بالمعلم. بزاف ديال البنات اللي تتقطع لهم فكرة يطيحوا المعلم ديالهم بزاف، وبزاف ديال المعلمين كما غنقولوا اللي ما تعرف هو يقلب، ما يعرفش يقلب في الزنقة على شي وحده، تيقلبها من الخدامات ديالو، وتقول اللي خدامين معاه، وتقول يقلب ليه هذوك اللي تحت السلطة ديالو، هذوك اللي غالبهم خدمهم او الفلوس، ما تلقاو ما يديروا مساكن، تيحنيو ليه الراس. الحاج استعمل داك الفلوس ديالو وكذا باش جبد عنده، هي استعملت داك الدهاء ديالها والجمال ديالها والصور ديالها باش تجمع معاه. قد نقول تمسك غريق بغريق، فين غرقها؟ غرقت هي، مشات للقبر ومشى هو لقبر الحياه. هو مشى للقبر ديال الممات، القبر المعروف، هو مشى لقبر الحياه، حيت تحكم بالمؤبد، بالمؤبد في ذاك العمر ما يخرج شيء. والاستفادة اللي غنقول في هذه القضية هذه، شوف الناس كيفاش تيلقاو الحلول ديال شي مشكلة وقعت لهم. خاف من الحشمة مع ولادو، خاف من الحشمة مع مراته، خاف من الحشمة مع هذا، خاف يحشم وما خافش من الله. ما لقى حتى شي حل، ولا كنت تفضح كاع يمشي يقيد بها ولا يضربها ببونيه ولا تفضحها. الفضيحة الفضيحة احسن من القتل، الفضيحة واحسن من القتل. مش قتلها بديك الطريقه، ولما صيفطها تكري بقى هو مخبي في الكلام، ما بانش هو قدام ذاك السمسار ولا ذاك مول الدار او بين راسو، ما بينش راسو. سيري كري بوحدك ودخلي بوحدك وتسناني تنتبعك انا. لما جا حط طوميتو واحد المكان بعيد كما تيقولوا الضابطه القضائيه، وجا هو دخل ودوز ديك الليلة وكمل مهمته، سلت. داك اللي كرالي تعرف البنت اللي جات كرات، والبنت اللي عطاها الوراق، البنت اللي خدات la carte nationale، خدات la carte nationale بنتها، تعرف هو جوج الناس جاو. كانت عرقله في البحث ديال البوليس، كانت القضية وحلو فيها شويه، كانت شويه، ولكن طلبت واحد البحث شوية طويل ومعمق، ساعد فيه حتى الطبيب الشرعي، وساعد فيه ناس من الشرطه. وتنهني ذاك الضابط اللي كان شاد القضية دي واللي زاد غرق البحث وشاف حتى الجناب، شاف الوالديها، شاف صحاباتها، شاف كذا شاف كذا شاف كذا. لان ضباط الشرطة القضائية كبحال الجراحين اللي في السبيطار، الجراح اللي في الطبيب، كاين جراح اللي عنده شي عملية تيديرها غير صغيره، هذاك تيبغي يمشي غير ذاك المرض قد قد. كاين جراح اللي تيديرها كبيرة باش تيشوف واش شنو دارت هنا، شنو هذا المرض، واش وصل هنا، واش قرب هنايا، واش قرب الكبده، واش قاس في الريه، واش قلب. هذوك هما الاطباء المزيانين. هاد البوليسيه ضبط الشرطة القضائية كبر البحث، كبروا من دارهم عند صحاباتها، عند الصحابات، رجع البنات اللي في الخدمة ديالها، رجع هنا رجع هنا، ووصلوا للحقيقه. والحاج تورط ومشى كما قلنا تحكم بالمؤبد.